السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة في احسن الاحوال ان شاء الله. نوريكم واحد ال restaurant كي recruter الشوافر. دابا هنا في croisement ديال ابن سينا مع شارع غاندي. انا غادي مع ابن سينا، غتقطع شارع غاندي باش من يعني ندير الفيديو مباشره، حيت راه قريب نوصل لل restaurant. نوريكم الطريق منين دوزو لها. دابا الطريق ديال ابن سينا الا مشيت معاه غنمشي للحي الحسني. دابا انا قطعت شارع غاندي، اليمين ديالي بقى عين دياب، وفي اليسار بقى يعني غنمشي لباشكو باش يعقوب منصور. فملي كنقطع شارع غاندي كندور على يدي اليسار من بعد ال feu rouge. هنا هادي شركة ديال اللي على اليمين سميتها La Prairie، يعني هادي باش localiser يو. كدور مع الشارع مباشره. نمشيو نيشان. بان هاد restaurant كي recruter يو الشوافر اللي عنده permis B الاخوان وبغى يخدم، راه يجي عندهم يدفع لهم ال CV ديالو. كي يقدر يدير la livraison، كي livrer يعني عندهم سيارات Kangoo، عندهم Dacia Dokker، كي livrer يو les boulangeries، petits pains، كي livrer يو الخبز، كي livrer يو يعني كاين كلشي ديال داكشي ديال restauration كي يقدر ي livrer لهم. اذا ملي كنمشيو مع الشارع نيشان كنلقاو station Shell، station Shell كندورو على يدينا اليمين. هنا على اليمين كاينين قهاوي بزاف. نبقاو غاديين مع الشارع مباشرة. حنا قربنا لل restaurant، غادي ن stationner باش نوريها لكم. سميتها Maison Amande et Miel. ها هي كتشوفوا على يدي اليسار، هي هادي سميتها Maison Amande et Miel. هاد ال restaurant راه كيخدموا الشوافر الاخوان، اللي بغى يجي يدفع ليهم راه كما كتشوفوا الكاميو ديالهم راهو stationné. اللي عنده permis ديال هذاك الكاميو حتى هو راه كيتساق بال permis B، يعني permis عادي، واخا بلا ما تحتاج permis كبير C ولا غير permis عادي راه تخدم به. اذا هذه هي الشركه، هاد ال restaurant. كنتمنى ان يكون يعني عرفتوا الطريق، راه وريتكم دابا ال localisation. هنايا اللي من راه كاين واحد la CGMB غير باش ت localiser يوها مزيان. المهم غادي ما عنديش الرقم الهاتف ديالهم، يجيو عندهم مباشره. وايضا راه كيخدموا حتى les coursiers، اللي بغى يخدم coursier بالموتور راه كيخدموا. راهم الموتور كيبانوا لكم en face ديال ال restaurant، كيديروا la livraison بال moteur وبالطوموبيل. اذا الاخوان نتمنى لكم التوفيق وديروا في يد الله، جيو دفعوا ال CV يات ديالكم لهذا ال restaurant، وبالتوفيق للجميع. وان شاء الله نتلاقاو في فيديو قادم. كان معكم ابو ريان، وما تنساوش تشاركوا في قناتي الا كنتو زوار جداد، والله يعاونكم. معكم مبروك وجمعه مباركه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.